الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 16 من يوليو. واصل الجيش الروسي عمليات التقدم في جبهات زابوروجي وسومي وخاركيف وغيرها، متقدما في عدة اتجاهات. فما الذي حصل؟ وأين تقدمت الوحدات الروسية؟ وأين تشن القوات الأوكرانية هجماتها المضادة؟ سنتحدث عن كل هذا بالتفصيل، فتابعوا الفيديو حتى النهاية وأتمنى مشاركته. نبدأ من جبهة سومي. الوحدات الروسية واصلت عمليات التقدم والضغط الكبير باتجاه فيليكا ريبيتسيا. هنا في هذه المنطقة بين زابسيليا، الوحدات الروسية على طول الغابات المنتشرة والأحراش الموجودة هنا تقدمت فارضة سيطرتها على هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ نحو كيلومترين وربع كحد أقصى، فيما بلغ امتداد هذا التقدم نحو أكثر من 3 كيلومترات. حاولت من خلاله القوات الروسية الوصول إلى النهر الموجود هنا كما تشاهدون. سأرسمه بالخط الأزرق. وما شرحت لكم سابقا يوجد نهر يحمي فيليكا ريبيتسيا. القوات الروسية تواصل التقدم نحو هذه المنطقة وتضغط بشكل كبير وهائل في محاولة للوصول إلى هذه البلدة وإلى تلك البلدة الموجودة هنا. يعني اليوم الجيش الروسي يخوض معركة الوصول إلى بلدات هامة للغاية تساعده في التقدم والوصول إلى شبكة الطرقات التي تؤدي إلى مدينة سومي كما تلاحظون عند هذا الخط الأصفر من هذا الاتجاه، وهنا من كيندراتيفكا باتجاه خوتين على طول المنطقة هنا، وأيضا من اتجاه بيساريفكا وبوزانسكي على طول المنطقة باتجاه سومي. هذه العمليات الروسية هامة للغاية في محاولة لتشتيت الجيش الأوكراني وإجباره على الانتشار في العديد من الجبهات والمحاور لحماية المنطقة، بدلا من أن يركز قوته في اتجاه واحد فقط. أيضا في المقطب الآخر من سومي، الوحدات الروسية كانت قد تمكنت من اقتحام إيلانوفي في هذه المنطقة. هذا التقدم الروسي الذي تشاهدونه الآن أمامكم باللون الزهري كان على كامل هذا الامتداد. دخلت من هنا الوحدات الروسية متقدمة بأكثر من كيلومترين ونصف وبعرض 1.84 كيلومتر، مسيطرة على هذه المنطقة وعلى المنازل الموجودة هنا في هذا الجزء من هذه البلدة. الوحدات الأوكرانية تحاول قدر الإمكان التمركز في هذا الجزء وفي هذا الشارع هنا لنهايته وعلى طول هذا القسم من البلدة، وتحاول منع الجيش الروسي من استكمال السيطرة على إيلانوفي. لماذا؟ لأن الوحدات الروسية تحاول التقدم قدر الإمكان السيطرة على إيلانوفي والتقدم نحو هذه المنطقة وبرشيسك على طول هذا الاتجاه لإخضاع كامل هذه المنطقة لسيطرتها، وبالتالي إجبار الوحدات الأوكرانية على التراجع والانسحاب، وطبعا تأمين هذا الجزء من الحدود بين روسيا وأوكرانيا في مقاطعة سومي. وهذا هام لما يسمى بالعملية الأمنية داخل مقاطعة سومي في محاولة لتأمين حدود روسيا. وبالتالي تلاحظون كل خطوة كيف لها أهداف وأبعاد كثيرة. أما على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى في سومي، هنا في هذا الاتجاه تحديدا وبعد أسابيع بعد أن نشرت القوات الأوكرانية قوات في هذا الاتجاه، يمكن قول جمدت خريطة السيطرة ولكن لم تتوقف الاشتباكات. لذلك وجب التنويه إلى هذه النقطة، فيما لا تزال الاشتباكات مستمرة باتجاه كوزاتشيروبان على طول الطريق المؤدي إلى مدينة خاركيف. أما عن العمليات باتجاه فولشانسك في مقاطعة خاركيف، الوحدات الروسية واصلت توسيع نقاط السيطرة باتجاه زخاريفكا. هذا التقدم الروسي الذي تشاهدونه اليوم أمامكم كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري، تقدم بعمق 770 مترا وبعرض 590 مترا. الجيش الروسي استطاع التقدم والضغط في هذا الاتجاه. العمليات الروسية مركزة في هذه المنطقة وتحاول التقدم على طول النهر على طول البلدات حيث ينتشر الجيش الأوكراني في هذا الاتجاه، وعلى طول المساحات الموجودة المفتوحة، هذه المساحات الأراضي الزراعية
تحاول القوات الروسية العمل باتجاهها، ولكن الأوكران ينتشرون في هذه السهول ويحاولون قدر الإمكان منع الجيش الروسي من إحراز أي تقدم. كذلك تستمر المواجهات بشكل كبير بين الوحدات الروسية والأوكرانية باتجاه بيليكولودياز. العملية ليست بالسهلة. نحن هنا نشهد اليوم معركة بين الطرفين عنوانها السيطرة على هذه البلدة التي تشكل كما تلاحظون مفترق طرق للعديد من الجبهات في مقاطعة خاركيف. أما على صعيد العمليات في جبهة زابوروجي فالوحدات الروسية شنت هجوما مضادا في هذه المنطقة في القطاع الغربي، واستطاعت استعادة السيطرة على هذا القسم إلى الشرق من كاميانسكي. كما تلاحظون هذه هي المساحة باللون الزهري. الوحدات الروسية تقدمت على طول المنطقة هنا بعمق 3 كيلومترات وبعرض أكثر من كيلومترين، نحو كيلومترين وربع، وتعمل على بشكل كبير على استعادة السيطرة على هذه المناطق الرمادية. بل أكثر من ذلك، الوحدات الروسية اليوم تشن هجوما واسعا الهدف منه التقدم شمال ستيبوفي نحو بافليفكا والتقدم من هذه المنطقة ونحو لوكانيفسكي مع العمل في هذا الاتجاه، وأيضا محاولات مستمرة للضغط باتجاه ستيبنويرسك، فيما لا تزال الضربات مستمرة على طول المنطقة هنا، حيث تنتشر القوات الأوكرانية باتجاه بلافني، وأيضا تنتشر القوات الروسية وتعمل يعني كلا القوتين على السيطرة على هذه المساحة الرمادية. اليوم جبهة قطاع زابوروجي غربي تشهد عمليات واسعة للقوات الروسية. أما فيما يتعلق بالقسم الشرقي فالوحدات الأوكرانية تشن هجوما واسع النطاق باتجاه نوفوسيليفكا ويابيتسكي، تحاول استعادة السيطرة على هاتين البلدتين، فيما القوات الأخرى تحاول الاختراق باتجاه ستاريكرينكا نحو هيليابول، مع عمليات متزامنة للقوات الأوكرانية لاستعادة السيطرة على هذه المنطقة والدخول لفيرخنيا تيرسا وتوسيع المنطقة باتجاه فوزيشيفكا. يعني نحن اليوم في مقاطعة زابوروجي أمام هجوم روسي في القطاع الغربي وهجوم أوكراني في القطاع الشرقي، وضعوا ذلك في بالكم. أما فيما يتعلق بالعمليات العسكرية في جنوب دونيتسك فهي مستمرة، ولكن هناك محاولات مكثفة كان مع ساعات الصباح من القوات الأوكرانية لشن هجمات مضادة في جبهة بيدوبني ردا على التقدم الروسي الذي حصل هنا وشرحت عنه سابقا. لذلك تأكدوا دوما من متابعة الفيديوهات كافة، عدم تخطيها لمعرفة تسلسل الأحداث ولكي لا تفوتكم أي حادثة وتعرفوا نمط العمليات للطرفين في كل جبهة. أحبائي، هذا كان كل شيء حتى الساعة. أي جديد سأوفيكم به لاحقا. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.